في البطاقة الحمراء الاخيرة تحدثنا على هذا الملعب اللي هو ملعب قديم نوعا ما. الملاعب اللي شيدتهم الدولة الجزائرية علينا ان نعتني بها، نعتني بهم، وباش نعتني بهم على الاقل ال traçage يكون في المستوى. اعطيني صور من فضلك يندى لها الجبين، صور تاع ملعب نيلسون مونديلا في لقاء شباب بلوزداد امام فريق نجم مقرة. شاهدوا او يضحك امين، شاهدوا traçage تاع ال gazon، يعني كيفاش 18 متر 6 متر normal. واحد هذا l'arbitre كيكون من الهير كيفاش راح يشوف؟ ما يقدرش، ما يشوف. هو traçage تاع ال gazon اللي normal، اللي trace ال bande البيضاء اللي ماشي normal. لا لا، جاب لي ربي العكس. ما فهمتش. parce que ال gazon ما تقدرش، traçage تاع ال gazon ما تقدرش. بصح ولا terrain معوج، terrain normal. انا je pense que traçage تاع ال gazon، شوف ال gazon. ما راهوش juste. ماهوش كيما قال لك، même ال centre ماهوش كيف كيف. parce que les bandes. زيد لنا صور اخرى تظهر بانه البارح كي كنا نشوفوا في المباراه. شوف، زيد لنا صوره اخرى على اليمين وين remarquاها مقبل. شوف، يعني صراحه. كنا نلاحظوا مقبلات. صغيرة منا وكبيره من لهيه. كنا نلاحظوا لاتليتيكو دو مدريد مع السيفي. مع شفنا عاود درنا la différence. درنا la différence في الوقت. سالي بن شيخ، هل الجزائر تنشط او تشيد ملاعب عالمية كما هذه باش en fin de compte نشوفوا صور مثل هذه؟ هذه c'est l'incompétence. امين تكلم على كنا نشوفوا لاتليتيكو دو مدريد، عنده الحق، ولكن لاتليتيكو دو مدريد اللي tracé وليد الملعب او وليد كره القدم. احنا جابوا واحد ولا زوج ماهيش عاملين، قالوا له tracé، احكم الماشينه ليك يا حما، دز القدام، ا traça كيما يحب السي خونا ورفد البرويطه تاعو وجا رايح، c'est tout. بصح حنا هنا normalement الناس اللي راهم في ال football، la ligue ولا اخر les ligues هذوما هما يتنبهوا، فهمت؟ ما تنبهوش تاع la ligue، les arbitres اللي داروا les matchs ولا اللاعبين يقولوا يديروا نداء لهذا الشيء. كارثه. شوف شوف كلش معوج، وعلى كل حال هي dans les règles، parce que حنا معوجين ترى نديروا كلش معوج، هذا ما كان، c'est tout. محمد. عندك تهضروا على ال traçage بيض هذاك ولا على ال gazon؟ على ال gazon، traçage تاع ال gazon. لازم معوج باين. اي بصح ماشي pas normal يكون معوج. صناعة normal. وكان لعب المنتخب الوطني au lieu يلعب في تيزي وزو، d'habitude يلعب في نيلسون، وكان لعب في نيلسون مانديلا في مباراة تاع فيفا ديالهم، هذا traçage يضحكوا علينا الناس. normal عادي رضوان، هنا في الجزائر عادي. ربما ذاك اللي كان حكم ال machine هذيك tracer ال gazon معوجه، الروضة تاعها معوجة ولا. بصح كاين، انا ما فهمتش، الملعب واضح، انا دخلت ملعب نيلسون مانديلا جاي هكذا، ما فيش la piste تاع l'athlétisme ولا باش تجيك صعيبه، باين حط من هو منا وال niveau c'est bon، ماهيش حاجة صعيبه. لا لا امين، كي تشوف هكذا هو باين بلي معوج، كي تشوف ال tribune كيفاش راهي. ال terrain normalement يجي وين راهم البيوضه في الوسط. وين راهم، voilà، وين راهم ال terrain، شوف معوج ما. كاع les bandes معوجين، هذوك اللي شوية حامقين كاع راهم معوجين. كي تبدا من les bois، من المفروض تبدا من les bois، كي تبدا من les bois تبان لك الا معوج. انت كيفاش دايروا هكذا؟ اعطيني الصورة الاولى كاع، الاولى كاع. هي تبان رضوان كي داروا ال traçage. شوف الاولى. هنا، الاولى تاع 18 تاع 18. تبان من القريب، تبان، تشوف كل شيء عوج. déjà لو كانت ت zoomer ها شوية حمزة الى امكن، كلش راهو باين بلي معوج. normalement في ال gazon كي تبدا دير ال gazon من les bois وتجي طالع تجيبها réglo. انت شوف معوجة déjà من. ما يقدرش تجيبها، ادخل au moins في ال six mètres. au moins ادخل في ال six mètres. ادخل في ال six mètres ومن بعد زيد. ابدا بال six mètres، ابدا بال. هي c'est facile، كانوا ال trait يديروها على حساب le vert foncé. ولا على حسب 18، ابدا من 18 وروح اسيدي. اللي معوجين يعاودوا خلاص، c'est rien هذه، عاود traçage وخلاص. لا لا لا، حاجة جد مهمة هذه، لازم، parce que شوف رضوان. c'est l'image هذا في الستاد كيما هذا شباب ولا دوك ستاد تاع 5 juillet ولا ملعب تيزي وزو، ومن بعد تفسد لي حاجة خفيفه. هذه ماشي لازم يجي اينشتاين باش يديرها. حاجة بسيطة. لازم يعطيك صح، حاجة بسيطه، لازم خويا كيما قال لك ملعب جميل، ملعب عالمي، خويا هما عطوا له القيمة ديالو. على كل حال. ان شاء الله يعاودوا يشوفوا هذا، يعاودوا ي traiter وها، parce que ماشي حاجة زعما اللي ما تقدرش تعاودها. ما تقدرش تعاودها، حاجة facile. هذا ما كان. واضح، نغلقوا ملف البطاقة الحمراء.